ازيكم يا جماعه. دي الحلقه الخامسه من الكبسوله. اتمنى الحلقات اللي فاتت تكون كانت مفيده ليكم وعجبتكم. هنتكلم النهارده عن الطاقه او الانرجي باشكالها يعني. الطاقه عامه موضوع كبير جدا، لان هي من اسباب او من الحاجات اللي بتخلي البني ادمين كلها تعرف تعيش والناس كلها تعرف تتعامل، يعني كل حاجه معتمده عن الطاقه كده ببساطه. يعني الطاقه هي الحياه زي ما بيقول. فالطاقه كانت محصوره على الدول لفتره طويله جدا، سواء غاز او بترول او فحم. كل ده كان دول مشهوره بقطاعات معينه، هي المسيطره على القطاعات دي، وهي اللي بتبيعها، وحتى كان داخل في السياسات وقصه كبيره عشان ما نخشش فيها ونتطرق في السياسه يعني. فلما الناس ابتدت تحس ان الطاقه دي، او كانوا عارفين انها غير متجدده، بس ابتدوا يحس انها هتخلص، وابتدت الناس تقول تواريخ بعينها ان الطاقه دي هتخلص فيها، فابتدى يظهر الطاقه المتجدده او الرينيوبل انرجي. شفنا بقى الرينيوبل انرجي باشكال كتيره وباسامي كتيره وبكل حاجه. في اللي من الريح، من الويند رينيوبل انرجي، في اللي من الميه، وفي اللي من الشمس. فخلينا نتكلم على البيزنس مودلز بتاعه الرينيوبل انرجي كومبانيز او السولر بشكل خاص يعني. اول جزء في البيزنس موديل هو البيلد، او ان انت بتبني محطه طاقه شمسيه. بيبقى فيها المنظر اللي بنشوفه ده، اللي هو المحطه نفسها، الالواح اللي هي الزجاجيه اللي بتيجي عليها اشعه الشمس فتحول الطاقه الشمسيه دي لطاقه كهربائيه او لحاجه تقدر ان البني تستخدمها يعني. فاول جزء هو البيلد او البناء او التشييد بتاع المحطه نفسها، واختيار مكان يبقى فيه شمس كويس. تاني جزء في المنظومه هو الاوبريتور. الاوبريتور ده او اللي بيدور المحطه دي، الموضوع كله تمويل وبيع للكهرباء دي. لازم المحطه دي تمول، يبقى في حد بيمولها، سواء بنك، كان الدوله كانت عامله القرض بتاع 5%، ده فرق جدا في نمو المحطات دي، او اشخاص او صناديق استثمار داخله تمول المنظومه دي. والاوبريتور ده برضو، او اللي بيدور المحطه او بيشغل المحطه او مشغل المحطه، بيبيع الكهرباء دي سواء للحكومه او للقطاع الخاص. في جزء كمان في المنظومه دي اللي هو المالك بتاع المشروع نفسه، او الشخص اللي هو بيملك المشروع نفسه. شفنا مثلا محطه زي بتاعه كارم سولر في سهل حشيش، وشفنا محطه زي بتاعه سولارايز اللي هي بتتعمل في الجونه. المالك نفسه بيستخدم المحطه دي في ان هو يقلل من استهلاكه للكهرباء، ويدي للناس اللي ساكنه في المشروع او ايا كان، او لو مصنع او ايا كان، انه يقدر يستخدم الطاقه الشمسيه في ان هو يولد الطاقه دي. وبتيجي بقى شركات تساعد كتير قوي، زي حد يورد مثلا الحديد اللي هو بيتعمل عليه الازاز بتاع الطاقه الشمسيه، واللي بيتحط عليه السيلز نفسها يعني. والشخص اللي بيبتدي ان هو يستورد السيلز دي او سولار سيلز دي، ودي بتتطور زي اي حاجه، زي ما كان زمان مثلا اليو اس بي بالكيلو بايت، بعدين بقى بالجيجا بايت، دلوقتي بقى بالتيرا بايت. نفس الحاجه في السولر او في كل انواع الطاقه، انها مع التكنولوجيا بتتطور وبتتحسن، والافشنسي او القوه او الاداء بتاعها بيتحسن كل مدى، لانها مبنيه على الانوفيشن او الابتكار. فده اللي بيدخل حاجات، شركات كتير جدا انها تخش في الموضوع. طب احنا اتكلمنا دلوقتي على ازاي الناس فكرت في انها تعمل طاقه متجدده. في جزء تاني برضو، لما الناس لقت ان الطاقه ابتدت تخلص، او ان البترول والغاز والفحم ابتدت انها تبقى حاجات ممكن تخلص، هو توفير وترشيد الطاقه. سمعنا الكلام ده كتير قوي الفتره اللي فاتت، بالذات بعد ما الكهرباء ابتدت تغلى. ابتدى يظهر موضوع الليد اللايتس اللي هم بياخدوا كهرباء اقل. ولما البنزين ابتدى يغلى، ابتدى يظهر العربيات الهايبريد، او اللي هي بتشتغل بالبنزين والكهرباء مع بعض، بيسموها الهجين يعني،
او العربيات الكهرباء بالكامل. ايه الفرق بين الاثنين؟ العربيه الكهرباء بالكامل هي عربيه بتشحنها زيها زي الموبايل بتاعك او زي الكاميرا بتاعتك او ايا كان، بتشحنها بطاريه عاديه بتتشحن وبتمشي عدد كيلوهات معينه ولما بتفضى بتشحنها تاني. في عربيات زي تسلا مثلا بتقدر تمشي لغايه 500 كيلو بشحنه واحده، وفي عربيات بتبقى ارخص شويه بتبقى اقل، والعربيات دي بتبقى سريعه جدا، بس المشكله بتاعتها انها لازم تتشحن، يعني لو فضيت خلاص العربيه هتقف. العربيات الهايبريد او الهجين هي اللي فيها موتورين او يعني طريقتين لانها تمشي، البنزين والكهرباء. ازاي بتشحن وانت ماشي؟ لو دوست فرامل بتستخدم هي الفرامل دي والطاقه اللي خارجه من الفرمله في انها تشحن البطاريه. ولو انت على منزل مثلا بتستخدم الدينامو ده في ان هي تشحن البطاريه، ولو انت مثبت السرعه كذلك وتبتدي تشحن البطاريه. في عربيات بتوصل بالهايبريد لانها ب 35 لتر بتعمل 1200 و1300 كيلو، فده بيبقى ضعف او ساعات كمان اكتر من ضعف اللي البنزين يقدر يمشي. ودي ابتدت تظهر بقوه جدا في بلاد زي الاردن مثلا، البنزين فيها غالي جدا. بلاد طبعا زي امريكا وزي اوروبا لان فيها جزء برضه بيحافظ على البيئه وكده. بس اظن برضه انها هتبتدي تظهر بقوه في مصر في الفتره الجايه، بالذات ان الجمارك ابتدت تبقى اخف، وفي اشاعات انها ابتدت تتشال بالكامل عن بعض العربيات الكهرباء والهجين. فده هيساعد او يشجع الناس انها تجيب العربيات دي، وكل ما البنزين يغلى العربيات دي هتبقى منطقيه اكتر انها تتجاب، لان هي فيها تكنولوجي، فالتكنولوجيا دي بتبقى غاليه، اغلى من يعني لو عربيه هايبريد او عربيه عاديه الهايبريد هتبقى اغلى، ولو عربيه كهرباء او عربيه عاديه العربيه الكهرباء هتبقى اغلى. بس مع الوقت ومع التوفير هيوفر طاقه، لان انت لو حسبتها ما تحسبهاش ان هي شروه وخلاص، احسبها انها ممتده. وبعدين بقى في بقى ميكسات، يعني بتلاقي مثلا انا كنت شرحت في كبسوله قبل كده بتاعت الاقتصاد التشاركي ان في شركه اسمها ام كوبا في تنزانيا وكينيا بتحط محطه طاقه شمسيه على بيوت الناس وتنزل الفلوس دي في المحفظه بتاعتها يدفعوا بيها حاجات. فالميكسات دي او الاختراعات دي بتخلي الناس تعتمد اكتر على الطاقه المتجدده في انها كمان تبقى مصدر دخل ليها، مش مجرد ان هي بتوفر بيها او مش مجرد ان هي بتبدل الفاتوره بتاعتها، لا ده انت كمان ممكن تستفيد منها ماليا. لو عندك حته ارض كبيره او عندك حاجه ممكن تعمل فيها محطه طاقه شمسيه تقدر ان انت تخرج منها فلوس. طيب ده بيودينا بقى على الفرص فين، او ازاي ممكن تستفيد من التغيير اللي بيحصل في العالم وفي المنطقه وفي مصر في القصه دي. اول حاجه في R&D او اللي هو التطوير. انت ممكن تشتغل في التطوير ده ان انت تعمل اختراعات جديده وتعمل ابحاث وتبيعها للناس وتبيع بيتنتس. يعني كان في خناقه عالميه ما بين تويوتا وما بين شركه تانية على مين اللي اخترع العربيه الهجين، مين اللي عمل اول عربيه هايبرد. ده الموضوع ده فيه فلوس كتير، فلو انت عرفت، لو حد عرف يطلع فكره جديده هتفرق جدا وممكن تبقى مصدر دخل بالنسبه له كبير. في فرصه تانية ان انت قلناها برضو من شويه في البنى، لو انت مقاول او انت بتورد حاجه معينه ان انت تورد الحاجات دي، سواء هي طاقه من الهواء او طاقه من الميه او طاقه من الشمس، تقدر ان انت تورد وتستفيد منها. الفرصه كمان اللي موجوده ان انت تبتدي تعمل سولار فاينانسنج او تمويل او شركات ازاي تعمل الديزاين او تهندس الصفقات دي، لان هي كلها في الاخر حسابات. انت هتشتري المحطه بكام او هتدفع عليها كام، هتدفعها على قد ايه، هتمولها ازاي، هتبيع الكهرباء بكام. فالناس الشاطرين، المحاسبين الشاطرين والناس اللي فاهمين في الفاينانس والكلام ده هيقدروا يلاقوا فرصه كبيره جدا في الحته دي. فببساطه شديده هي الطاقه بتخلص او يعني مصادر طاقه بتخلص، فابتدت الناس تدور على طرق انها تعمل طاقه متجدده، وابتدت تدور على طرق انها توفر الطاقه في كل حاجه. وده هينعكس على المنطقه وهينعكس على بلد زي مصر بطريقه كويسه جدا، لان عندنا شمس قويه جدا، فالسولر عندنا احسن من بلاد كتير قوي. عندنا الهواء في مناطق كتير كويس جدا، زي في طريق الزعفرانه وتلاقي الويند ميلز اللي هي بتشتغل بالريح. عندنا محطات ليها دعوه بالميه وبتولد كهرباء من الميه برضو كويسه. ففي بلد زي مصر هيبقى في فرص في الموضوع ده. في منها شركات ضخمه، بس في شركات ممكن تبقى صغيره وتكبر واحده واحده
وان شاء الله تكونوا استفدتوا من الحلقه دي. شكرا.